بسم الله الرحمن الرحيم. خبر عاجل، حريق يم مستشفى اليرموك. كارثة كارثة كارثة. لا اله الا الله. باع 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 باع، اوقف عباس، عباس اوقف. اوقف اوقف عباس عباس.